Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نتمنى أنكم بخير وعلى خير et en bonne santé. La science d'aujourd'hui de problèmes économiques sociaux PES ديال السيمستر 3. هاد لا سيونس اللي هي لا سيونس نيميرو 13 اللي ان شاء الله نكملو فيها ليكسبليكاسيون ديال الكور. دونك غنبداو بارتي جديده شابيتر جديد حيت ديجا دوزنا الكرواسونس ايكونوميك الشوماج لانفلاسيون développement les inégalités la pauvreté. Donc dans ce cadre نحاولوا نديروا واحد الشابيتر نسميه لو ديفلوبمون او ماروك. شابيتر سميتو ديفلوبمون او ماروك. المهم غنهضروا فيه بزاف حوايج كونسيرنون ليكونومي ماروكين. دونك شابيتر جديد اللي هو لو ديفلوبمون au Maroc. دونك هنا كيما شفنا من درت لكم الشابيتر ديال الديفلوبمون عرفنا بان الديفلوبمون راه سي لونسومبل لو شونجمون ستركتوريل اللي كيكونوا في واحد ليكونومي. الديفلوبمون داخل فيه لا كرواسونس، داخل فيه ما يكونش الشوماج، ما يكونش لانفلاسيون، ما يكونوش لي زينيغاليتي، ما تكونش البوفرتي. هادشي كلشي داخل في لو ديفلوبمون. دونك اول حاجه نبدا بها هو ناخذ واحد البارتي 1 نهضر فيها على ليكونومي دو ماروك. نهضر مزيان على ليكونومي دو ماروك حيت ليكونومي دو ماروك ما كنعرفوش عليه بزاف ديال لي زانفورماسيون وعمرنا قريناه. ليكونومي دو ماروك المهم هاد لي شوز اللي غنقول لكم غادي ينفعوكم في ثقافه عامه كولتور جينيرال في ليكونومي اوسي ينفعوكم في الاس 4 الا قريتو الفينونس بيبليك اوسي غتنفعكم العام الجاي. الناس اللي بغا يديروا البي اف او ياخذوا شي سوجي كونسيرن لو ديفلوبمون ولا ليكونومي دو ماروك المهم كيكون عندهم لي زانفورماسيون. دونك نهضروا على ليكونومي دو ماروك. دونك بالنسبه ليكونومي دو ماروك، ليكونومي دو ماروك est une économie de marché d'inspiration libérale. Donc معلومات على l'économie du Maroc. L'économie du Maroc est une économie de marché. J'ai déjà عارفين c'est quoi une économie de marché. Déjà درنا في l'introduction à l'économie في S1 ودرنا في الماكرو économie في S2. Donc une économie de marché c'est-à-dire économie اللي هذاك le marché هو اللي كيتحكم في الاقتصاد. Donc économie du marché d'inspiration libérale. يعني المغرب ماشي شي دولة l'économie du Maroc هو socialiste libéral. مي في المغرب ليطا الدولة واخا هو انسبيراسيون ليبرال وايكونومي دو مارشي ولكن كاين واحد لو رول تري امبورطون دو ليطا. ليطا جو ان رول نون نيغليجابل. يعني ميمكنش ان نهملو نون نيغليجابل يعني واحد لو رول تري امبورطون نيغليجابل. دونك négligeable يعني rôle important, le rôle décisif important dans l'émergence économique du pays. Avec ces stratégies, les stratégies ديال الدولة avec ces stratégies et ces politiques. Donc l'économie du Maroc ou l'économie de marché d'inspiration libérale والدولة كتلعب فيه واحد الدور très important dans l'émergence économique. Ces stratégies surtout la stratégie d'industrialisation et si politique. Donc هنا المهم اول حاجه نشوفوا les points forts de l'économie marocaine. Donc
petit 1, point fort de l'économie marocaine. Les points forts. القوة ديال الاقتصاد المغربي فاش كاين القوة ديالو. دونك حنا واخا كنعرفوا ان كاين بزاف ديال الازمات الاقتصاديه سيرتو هاد الازمه ديال كوفيد 19 هاد الكريس سانيتير اللي عطلت هذاك الديفلوبمون او ماروك. مي حنا غادي نقولوا لي بوين فور، شنو هو النقط ديال القوه ديال الاقتصاد ديال المغرب. دونك لي بوين فور ديال ليكونومي دو ماروك غنعطيهم على شكل ديتيغي. اول حاجه l'économie du Maroc est une économie diversifiée, diversifiée, économie diversifiée, يعني كنلقاو l'agriculture, كنلقاو l'industrie, كنلقاو tourisme, كنلقاو البيش، كنلقاو مثلا بزاف لي شوز. يعني ايكونومي اللي هو ديفيرسيفي، يعني ان ديك لا فالور اجوتي كريي باغ ليكونومي دي ماروك ما كتجيش من واحد السيكتور فقط، كتجي من بليزيور سيكتور. دونك هادي بوين فور بالنسبه ليكونومي دي ماروك. دوزيام بوين فور، المغرب عنده واحد لا لوكاليزاسيون استراتيجيك. يعني المغرب هو جاي بوابه ديال لافريك، يعني جا فواحد الموقع اللي هو استراتيجي. كنهضروا على لوكاليزاسيون استراتيجيك، يعني الموقع ديال المغرب جا فواحد الموقع استراتيجي اللي هو داك الخط ديال الربط بين لوروب والافريك. دونك المغرب عنده جوج ديال البحوره، عنده البحر الابيض المتوسط الميغ ميديتيرانيان، وعنده لوسيون اتلانتيك المحيط الاطلسي. دونك هذا كيمثل دي زافونتاج بور لو ماروك، يعني كيمثل واحد لافونتاج كبير بالمغرب. المغرب عنده واحد الموقع استراتيجي اللي كيعتبر نقطة قوة للمغرب اللي ممكن انه يستفد منه. aussi la stabilité politique. المغرب عنده واحد الاستقرار سياسي، يعني المغرب دولة ملكية دستورية، يعني الملك هو اللي كيحكم بالدستور. دونك يعني كاينه واحد لا ستابيليتي، استقرار سياسي، يعني ما كاين لا كونفلي لا صراعات سياسيه لا تقسم سياسي، هادشي شي حاجه يعني مستقر سياسيا. دونك هذا راه كيعتبر نقطه قوه بالنسبه للمغرب، لان كاين دي بي دو موند اللي عندهم دي زافونتاج او نيفو ايكونوميك. كتلقى عندهم المعادن، كتلقى عندهم الذهب، الالماس، البترول اكسيتيرا، ولكن عندهم صراعات سياسيه. هذا كيحطم الاقتصاد ديالهم. ليكزامبل هو مثلا ليبيا راه دوله عندها النفط بترول، ولكن عندها واحد ما عندهاش لا ستابيليتي بوليتيك. دونك هذا كيعتبر نقطه ضعف بالنسبه للاقتصاد الليبي. aussi parmi les points forts de l'économie du Maroc هو la jeunesse de citoyens. عندنا أغلبية السكان ديال المغرب شباب، يعني تقريبا 60%، 60% ديال البوبولاسيون دو ماروك سون دي جونيس. هادشي حاجة مزيانة بالنسبة للاقتصاد المغربي، يعني يزيد لنا العدد ديال الساكنة النشطة. عندنا لي بوليتيك structurel mise en place par l'État marocain. يعني هذيك لي بوليتيك ستركتوريل
السياسات البنيويه. المهم ماشي هذا التعريف سميتو، حيت ديجا عرفتو بان لي بوليتيك ايكونوميك، ملي كنهضروا على لا بوليتيك ايكونوميك السياسات الاقتصاديه، كنعرفوا ان لي بوليتيك ايكونوميك هما هادوك لي زانترفونسيون اللي كدير ليطا ليكونومي، هما التدخلات اللي كدير الدوله للاقتصاد. يعني شنو خاصها دير الاقتصاد؟ دونك هاد لي بوليتيك ايكونومي فيهم جوج الانواع. كاين دي بوليتيك اللي كيكونوا ا كور تيرم، اللي كيكون لوريزون ديالهم اقل من عامين، اقل من عامين يعني على المدى القريب، ا كور تيرم. دونك كيتسموا بوليتيك كونجونكتوريل. بوليتيك كونجونكتوريل هو فيز à régler l'activité économique ou à régler le cycle économique ou à régler la conjoncture économique. اللي كيجي مثلا واحد الازمه اقتصاديه ولا واحد changement au niveau de la croissance économique, داك la fluctuation au niveau de la croissance économique كتجي كتدخل الدوله باغ دي بوليتيك كونجونكتوريل اللي الهدف ديالها كيكون على المدى القصير. دونك لي بوليتيك كونجونكتوريل كنلقاو فيها لي بوليتيك بيدجيتير اللي كيكون باغ لي ديبونس بيبليك، كيكون فيها لي بوليتيك مونيتير باغ لا موني لا بنك سنترال، وكيكون فيها لا بوليتيك فيسكال اللي بداكشي ديال لي زامبو. كاينه لي بوليتيك ستركتوريل اللي كتكون ا لون تيرم، اللي كتكون على المدى البعيد. المغرب كيخدم هاد لي بوليتيك ستركتوريل. دونك بحالاش؟ بحال مثلا باغ اكزومبل كنلقاو ماروك فير، ماروك فيرت، هادي سيتي une politique structurelle. كنلقاو aussi plan émergence, plan d'émergence de l'industrie. هذا c'est une politique structurelle. يعني بهذيك لي بوليتيك ستركتوريل اللي كدير الدوله، هادشي راه بالنسبه له كيعتبر بوان فور بو ليكونومي دي ماروك. aussi parmi les points forts du Maroc هو مثلا عندنا l'adoption d'un nouveau modèle de développement. هادشي راه باقي نهضروا عليه، هاد الموديل دو ديفلوبمون نهضروا عليه في ان سيونس بوحدو. ادوبسيون، المغرب ادوبتا واحد نوفو موديل دو ديفلوبمون. هاد الموديل دو ديفلوبمون ولا هاد لو نوفو موديل دو ديفلوبمون راه كيتعتبر هو لو كادر دو ريفيرونس ولا لو كادر ديال لي استراتيجي ديال لي زاتونت ديال لي بوليتيك اللي كدير الدوله. يعني فيه كلشي الحوايج اللي كيخص التنميه في المغرب. يعني هاد النوفو موديل دو ديفلوبمون راه كيتعتبر واحد نقطه قوه بالنسبه للاقتصاد المغربي، وغادي يبانوا النتائج ديالها من القدام، من السنوات اللي جايين. حيت هادشي ما كيبانش في عام ولا عامين، حيت كيبانو سون دي بوليتيك ستركتوريل ما كيبانوش في عام ولا عامين، كيبانوا واحد المده طويله. داكوغ. aussi l'économie du Maroc est une économie ouverte، يعني اقتصاد مفتوح. المغرب عنده علاقات مع الدول ديال العالم، يعني مفاتح على سميتو ليبر دو شونج، مفاتح للعالم. يعني دابا مثلا اكطويلمون كنلقاو دي ريلاسيون فورت entre le Maroc et les États-Unis d'Amérique، des relations économiques, des relations sociales, des relations politiques surtout au niveau politique. يعني هادشي راه كيعتبر نقطة قوة للمغرب، الاقتصاد المغربي، انه واحد الاقتصاد مفتوح عنده علاقات مع لي زيتازوني دامريك، عنده علاقات مع الغوايوم اوني المملكه المتحده بريطانيا، عنده علاقه مع لوروب، عنده علاقه مع لي بيي دافريك. يعني هادشي كيعتبر قوه بالنسبه للاقتصاد المغربي. اوسي عندنا اوسي كاينين حوايج اخرين، هو لاتراكتيفيتي دي ZDE. et DE كاينو بها investissement direct à l'étranger. يعني المغرب كيتعتبر عنده واحد لاتراكتيفيتي اتراكتيف، يعني كيجذب الاستثمارات الاجنبيه. هذه كتعتبر نقطه قوه بالنسبه للاقتصاد المغربي. اوسي
parmi les points forts de l'économie marocaine كنلقاو les stratégies la stratégie de pénétration de nouveaux marchés. المغرب كي بينيتري يعني كيدخل نوفو مارشي، يعني عنده المنتوج المغربي ولا كيوصل دي مارشي جداد، سيرتو لافريك سوبساهاريان، دول جنوب الصحراء، لافريك سوبساهاريان. المهم هادشي عطيتكم غير لي بارمي لي بوين فور، كاين بزاف دي بوين فور درتكم غير ليسونسيال، هما هادو كيعتبروا نقطة قوة بالنسبة للاقتصاد المغربي. دابا نشوفوا لي بوين فابل. جوج بوين فابل. بوين فابل يعني لا فيبليس de l'économie marocaine. Donc نهضروا على لي بوين فيبل ديال المغرب. المغرب عنده جوج ديال الحوايج هما اللي كيخلوا واحد العرقله ديال التنميه في المغرب، هما لا سونتي و ليديكاسيون. لا سونتي و ليديكاسيون. اول حاجه كنلقاو فابل سيستيم éducatif. فابل سيستيم éducatif. ليديكاسيون في المغرب كنا كنعرفوها، التعليم في المغرب راه زيرو، يعني المغرب راه مال كلاسي او نيفو مونديال دون ليديكاسيون. ليديكاسيون لا سونتي داكشي علاش كيخلو المغرب انه مال كلاسي في داك في الاي دي اش، الانديس دي ديفلوبمون اومان اللي كتخرج الامم المتحده. كتلقاو ان دي بيي فوازان كوم الجيري ولا تونيزي ولا حتى لا ليبي ولا ليجيبت راه حتى المغرب في الاي دي اش. هادشي ما كاينش بان القصه ديال ملي كنشوفوا الاي دي اش كنقولوا المغرب راه دوله متخلفه ولا هذا، نو، هادشي ماشي معيار، ولكن السبب ديال هادشي كله هو ليديكاسيون اي لا سونتي. هادشي راه باقي نهضر لكم عليه. دونك قلنا فيبل سيستيم ايديكاتيف، كنلقاو موفيز سونتي، يعني لا سونتي يعني موفيز نكتبوها بحال هكا، موفيز سونتي سيرتو سيكتور دو لا سونتي. aussi parmi les points faibles كنلقاو l'inadéquation entre la formation et l'emploi. يعني عدم واحد الملائمة بين التكوين والعمل. كيفاش؟ يعني انايا قريت شديت الدبلوم ديال لا ليسونس ديالي ولا شديت الماستر ديالي في ليكونومي، مثلا في سي سي ا ولا في شي تخصص بحال هكا ديال لا كونطابيليتي ولا الكوميرس ولا الجيستيون دونتربريز ولا هذا، كنمشي نخدم كنلقى بان داكشي اللي قروني في لا فورماسيون ما عندي باش ينفعني. يعني عدم التجانس، يعني كتقرا شي حاجه في شكل ولومبلوا حاجه اخرى في شكل، يعني ما كاينش واحد ليديكواسيون، يعني ما كاينش لا كاليفيكاسيون. Donc aussi parmi les inconvénients ou les points faibles de l'économie marocaine, on voit l'alphabétisme, l'ommia, analphabétisme, l'ommia مرتفعة. Aussi parmi les points faibles, secteur informel. سيكتور انفورميل منتشر في المغرب، الناس خدامين في لي نوار، هذوك الفراشه اللي كيخدموا في الكونتربوند اكسيتيرا ما كتستافد منهم الدوله والو. كنلقاو بريسيون فيسكال،
يعني واحد الضغط ضريبي بريسيون فيسكال. كنلقاو لونديتمون المديونية. لونديتمون اي فورت، الدولة كيتسالى بزاف ديال لي كريدي. absence de culture de travail، ما كاينش ديك ثقافة العمل عندنا حنا لي ماروكان. inégalité de répartition de richesse، يعني la richesse au niveau du Maroc ما مقسنيش بواحد الطريقة اللي هي équitable، يعني ما كاينش ليكيتي، ما كاينش العدل. كنلقاو pauvreté الفقر. كنلقاو les inégalités sociales، les inégalités sociales تفاوت طبقي. كنلقاو inégalité entre les régions، واحد عدم inégalité، يعني ما كاينش لي ريجيون ماشي بحال بحال. كتلقى مثلا لي غروند ريجيون بحال ريجيون دو كازابلانكا ولا ريجيون دو مراكش ولا ريجيون دو طنجي ولا ريجيون دو رابا، هادو لي ريجيون الكبار كياخدو اهتمام كبير. باغ كونطخ لي زوتر ريجيون سون نيغليجي بحال لي ريجيون دو سود، لي ريجيون دو لويست دو ليست، هادو كلشي كاينين وحدين، ما كاينش واحد لي زينيغاليتي اونتر لي ريجيون. عندنا اوسي ديفيسيت بيدجيتير، déficit au niveau du budget de l'État، يعني أن les dépenses كيكونوا أكثر من les ressources. عندنا déficit commercial. يمكن بزاف لي بوين فيبل اللي كيخلو لو ديفلوبمون او ماروك شويه متراجعه. داكور. دابا نشوفو، دابا راه مازال كنهضر على ليكونومي دي ماروك، نشوفو دابا تخوازيام بوين نهضرو عليها اللي نسميها la situation actuelle de l'économie marocaine. La situation actuelle de l'économie marocaine. كيفاش لا سيتياسيون ديال المغرب، الاقتصاد ديال المغربي حاليا au niveau de la croissance, développement, chômage, inflation، كل هاد الشيء غنشوفو. دونك إلا جينا نشوفو مثلا أول حاجة au niveau ديال le développement، le Maroc est classé au 120e au rang mondial. Donc le Maroc est classé au 120e rang sur 189 pays au niveau mondial. Au niveau mondial, dans l'indice de développement humain de programme des Nations Unies de développement EDH. المغرب دونك الاي دي اش ديال المغرب شحال كيساوي؟ هادشي في 2020، يعني العام اللي فات الاي دي اش ديال المغرب كيساوي 0.6. راه وريتكم كيفاش كنحسبوا هاد دي اش، لو سكور عطيتكم، يعني سي ان سكور اللي هو ان بو موين مزيان، ولكن لو رون شويه متراجع الكلاسمون. واش المغرب 121 في العالم في التنميه البشريه، يعني راه
هادشي ماشي مزيان بوغ المغرب، دولة اللي معروفة في العالم دابا، وحنا شي حاجة، وحنا نلقاو المشكلة اننا كنلقاو دي بيي اللي دي بيي فوانا وهما احسن منا. دونك هذا راه شوية شي حاجة اللي هي ماشي مزيانة بوغ لو ماروك. جينا نشوفو الكلاسمون ديال الاي دي اش، كنلقاو كيما قلت لكم يعني دي بيي فوانا احسن منا. مثلا الجيري 91، لا تونيزي 95، ليبي 105، ليجيبت 116. يلا لا موريتاني اللي اقل من المغرب اللي هي في 157. يعني اذا لقاو هاد لي بي بحال تونيزي ولا الجيري وليبي وليجيبت احسن من المغرب، وخا المغرب راه عنده امكانيات كبيره انه يكون احسن منهم، ولكن شنو هو السبب اللي خلى لو ديفلوبمون او ماروك في هاد المستوى العالمي؟ علاش؟ هو كما قلت لكم لي بوين فيبل ديالنا اللي هما لا سونتي او ليديكاسيون. وكما شفنا بان الكالكول ديال الاي دي اش كما خديت معكم راه كناخذوا بعين الاعتبار ليسبيرونس دو في يعني لا سونتي، وكناخذوا بعين الاعتبار حتى ليديكاسيون. وليديكاسيون لا سونتي راه متراجعين بزاف في المغرب. دونك دابا غنشوفوا هاد بوغ هاد الاي دي اش دو ماروك نديروا واحد لاناليز اللي هو شويه واحد ليكتور شويه ابروفوندي في هاد لي كريتير دو كالكول دو لي دي اش. دونك هنا الى جينا نشوفوا او 2020 هذا او نيفو ديال الاي دي اش، كنلقاو ان لو ريفوني ناسيونال brut par habitant bien sûr au Maroc راه كيساوي 7386 دولار. bien sûr par an. يعني هذا هو الدخل السنوي par an. الدخل السنوي ديال الفرد واحد في المغرب 7368 دولار. المهم هذا راه دخل شويه ناقص مقارنه دي بي اخرين في العالم، راه ناقص. دونك كنلقاو 7368 دولار. هذا هو لو ريفوني ناسيونال ديال المغاربه، داكشي اللي شويه المهم موين. داكوغ. هنا بالنسبه للبروبليم كيما قلت لكم ديال المغرب هو في لا سونتي وفي ليديكاسيون، لانه شويه معطل في هاد لي زانديس هادو، هادشي اللي كيخليو المغرب ميتو. داكوغ. دونك هذا لا سيتياسيون اكطويل. دونك شوفوا دابا دي كالكول كونسيرنون المغرب. دونك كنعرفوا بان جات هاد البانديمي ديال كوفيد 19، هاد الجائحه ديال كورونا عطلت شويه الاقتصاد ديال المغرب، حيت كنا حنا في المغرب الاقتصاد ديال المغرب كان ماشي مزيان. يعني في 2019 حيت كورونا بانت في تقريبا فاش جات ديك لي كريز سانيتير ديال كوفيد 19 جات في البدايه ديال 2020 ياك بالضبط في مارس. في مارس باش طبقوا داك الكونفينمون داك الحجر الصحي في المغرب. دونك في 2019 كان المغرب غادي مزيان، يعني كلشي كان تري بيان في المغرب. يعني الا جينا نشوفوا مثلا 2019 كنلقاو بان لا كرواسونس بيان سور ايكونوميك كانت زاد ب 2.5%. كان طو دو الشوماج 9.2%. كان مثلا نشوفوا حوايج اخرين كونسيرنو هاد ليكونومي دي ماروك. ديفيسيت كوميرسيال ديال البالونس كوميرسيال، ديفيسيت كوميرسيال كان تقريبا 4.1%. يعني ما مقبوله وصافي. ديفيسيت بيدجيتير، شوفوا ديفيسيت بيدجيتير ديال البيدجي ديال ليطا كانت في 2019 تقريبا 4 كانت حتى هي 4.1% ديال لي بي اي بي. يعني ما كانش شي ديفيسيت كبيره بزاف. ديت بيبليك الديون ديال ليطا، ديت بيبليك كانت 65.8
du PIB. دونك المهم هادو هما الحوايج اللي هو مهمين في هادشي. نشوفو دابا في 2020 يعني من بعد كورونا، جات هاد كورونا هادي شنو وقع؟ لا كرواسونس ايكونوميك ولا الكرواسونس دي بي اي بي نقص اديميني تقريبا دو 5,9% ولا 6%. كنقولوا كونتراكسيون يعني واحد الخمول اقتصادي، كونتراكسيون. طو دو الشوماج شوفوا مزيان ولا 12.7% بسبب كورونا، يعني تقريبا 432 امبلوا بيردو مشات، 432 ألف فقدوا العمل ديالهم. دونك او نيفو ديال ديفيسيت كوميرسيال كانت 4.1% في سميتو، دونك ديفيسيت كوميرسيال ولات 7.6% في 2020. دونك الى جينا الديفيسيت بيدجيتير، لا ديفيسيت بيدجيتير ولا ديفيسيت سي الوغ تزادت ديفيسيت بيدجيتير ولات 8%. علاش ديفيسيت؟ لان الدوله زادت لي ديبونس ديالها، سيرتو لي ديبونس لي ريلاتيف ا سوتيان سوسيال، سوتيان دي سيتويان، وهاد باش يحاربوا هاد الجائحه ديال كورونا. دونك الديفيسيت زادت. بالنسبه للديت بيبليك الديون، الديت بيبليك لي ديت بيبليك ولات 76.6% دو بي اي بي، حتى هي تزادت دي بي اي بي. بالنسبه لي غوسيت لي سيكتور اللي هما تاثروا هو التوريزم. يعني مثلا الى جينا نشوفوا لي زاريفي دو توريست اون شيتي دو 78%. يعني tourisme, donc nombre de tourisme, nombre de touristes نقص بشحال؟ نقص ب 78% بسبب ظاهرة كورونا، وهادشي ادى الى ان دوك لي غوسيت ديال التوريزم حتى هي نقصت. المهم هادشي باغمي التاثير ديال كورونا على الاقتصاد المغربي. دونك المهم بالنسبه لهاد 2021 ما كاينش لي كالكول ديالو، حيت هاد لي كالكول ديال كل عام كتخرج. دابا 2021 الريزلت ديال 2021 ما غاديش تخرج لنا حتى 2022. دونك هادي بوغ لا سيتياسيون دو ليكونومي ماروكان. المهم هادشي دابا عطيتكم فكره على الاقتصاد ديال المغرب، حيت حنا كندرسوا لو ديفلوبمون. دونك باش نقدروا ندرسوا لو ديفلوبمون دان بيي خصنا ضروري ندرسوا لا سيتياسيون ديال ليكونومي ديال هاد لو بيي هادي، شنو هما لي بوين فور و لي بوين فيبل ديال الاقتصاد ديال المغرب. دونك انا دابا بدينا بليكونومي دي ماروك. دونك لا سيونس الجايه ان شاء الله غنزيد لكم اون بارتي كي كونسيرن لو نوفو موديل دو ديفلوبمون، داك اللي خرج نهضروا عليه مزيان، حيت النوفو موديل دو ديفلوبمون عطانا بزاف د الحوايج اللي كتوصف لنا التنميه في المغرب، شنو هما المشاكل ديالها، شنو خصنا نديرو باش نحققوا هذاك لو بروغري بور لو ماروك. دونك او ريفوار حتى لا سيونس الجايه. السلام عليكم.